السلام عليكم. من بين النتائج المحيرة اللي كانت كتخلينا نطرحوا مجموعة ديال التساؤلات هو أنه إلا خدينا مثلا مجموعة من المركبات الكيميائية وكنا خدمنا تحت تأثير درجة الحرارة اعتيادية واحدة، وناخذ على سبيل المثال لا موليكول اف 2 لا موليكول سي ال 2، غادي نلقاو أنه في درجة الحرارة الاعتيادية هاد لي دو موليكول كيكونوا على غازو، يعني كيكونوا في الحالة الغازية، في حين أنه إلا خدينا لا موليكول بي غدو غادي نلقاوها اليتا ليكيد يعني في حالة سائلة. إلا خدينا لا موليكول اي 2 غادي نلقاوها اليتا سوليد يعني في حالة صلبة. الوغ كنلاحظوا هنا واحد التباين والاختلاف في الحالات الفيزيائية رغم أننا خدامين في نفس تحت تأثير نفس درجة الحرارة ونفس نسبة الضغط. كنقلبوا على التفسير اللي كيخلي أن هذا الاختلاف يكون بين لي كومبوزي بين واحد لو كومبوزي شيميك A وواحد لو كومبوزي شيميك B. ناخذوا على واحد المثال آخر باش يتضح لنا التساؤل. ناخذوا مثلا لا موليكول اللي كلنا كنعرفوا لا موليكول H2O، كنعرفوا بأن جزيئات الماء أو درجة حرارة تبخر الماء هي 100 دوغري سلسيوس، هذه معروفة. نبدلوا مثلا لاتوم ديال الأكسجين باغ ان اتوم اللي قريب للأكسجين ومن نفس لا فامي ديالو اللي هي لاتوم ديال السوفر، في هذه الحالة غادي نحصلوا على واحد لا موليكول H2S. غادي نلاحظوا بأن درجة التبخر ديال لا موليكول H2S هي ناقص 60 دوغري سلسيوس. الوغ فكنلاحظوا على اختلاف شاسع بين جوج ديال لي موليكول رغم انهم عندهم نفس لي زاتوم اللي هما لي دو زاتوم ديال الهيدروجين وكينتموا نفس لا فامي بيريوديك في لو طابلو بيريوديك. الوغ فهاد الحالة حنا كنقلبوا على التفسير اللي كيخلي انه يكون واحد الفرق بين واحد لو كومبوزي شيميك وواحد لو كومبوزي اخر. باش يمكننا نفسروا هاد الشيء غادي نطرقوا ان شاء الله هاد الشيء في لو شابيتر ديالنا الجديده لو شابيتر 5 سي لا ليزون انترموليكولير او لا ليزون فيزيك. بقاو معايا. لي ليزون انترموليكولير. الوغ عندي هنا الكلمه ديال انترموليكولير سيتادير ان هاد لي ليزون كيكونوا بين لي موليكول. الوغ في الحقيقه رغم ان كنقولوا عليهم دي ليزون الا هما في الحقيقه ماشي دي ليزون فغي، فقط هما سون كنقولوا دي زانتيراكسيون الكتروستاتيك او لا تاثيرات كهروستاتيكيه. شنو كنقصدوا بالتاثيرات الكهروستاتيكيه؟ يعني التاثيرات اللي كتكون بين جوج ديال لي شارج ستاتيك يعني ثابتين ما كيتحركوش، كتكون بيناتهم واحد لا فورس اتراكتيف يعني واحد القوه تجاذب بين واحد لا شارج بوزيتيف وواحد لا شارج نيجاتيف. فاش كيكون عندي لا شارج بوزيتيف مع شارج نيجاتيف كتكون واحد التاثيرات بيناتهم واحد القوه ديال التجاذب اللي كتفسر لينا ولا اللي كنسميوه حنا الليزون. في الحقيقه هو ماشي الليزون فغي بحال مثلا الليزون كوفالون او الليزون ايونيك او الليزون ميتاليك. هنا ما عنديش واحد لو بارطاج الكترون، ما عنديش واحد ترانسفير توتال ديال الالكترون، وما عنديش هنا واحد الفقدان ديال الالكترون بشكل كلي. هنا فقط عندي ان شارج بارسيال بوزيتيف مع ان شارج بارسيال نيجاتيف كتكون بيناتهم واحد الانتراكسيون. وهاد لي شارج هادو فين كيكونوا بين لي موليكول بين جوج ديال الموليكول 3 4 100 200 مليار بليار. هنا في الحق هنا غادي ندرسوا بيان سور جوج ديال لي موليكول 3 4 مي هادشي اللي غادي ندرسوا غادي نطبقوا على ملايير ديال لي موليكول. الوغ عاده ان هاد لي ليزو انترموليكولير كينقسموا لجوج اقسام رئيسيه: لي زانتيراكسيون دو فان دير فولز نسبه للعالم الفيزيائي فان دير فولز من جهه، ومن جهه اخرى عندي لا ليزون هيدروجين يعني الروابط الهيدروجينيه. في هذا الفيديو هذا غنشوفوا لي ليزون دو فان دير فولز. الفيديو الجاي اللي غادي تكون في لا بارتي 2 غادي نشوفوا لي ليزون هيدروجين. وعموما قبل ما ندخلوا في لي ليزون دو فان دير فولز، هاد لي ليزون بصفه عامه لي ليزون انترموليكولير او لي زانتيراكسيون انترموليكولير او لي فورس انترموليكولير كلهم راه بحال هما سون دي ليزون تري فيبل مقارنه مع لي ليزون كوفالون ايونيك وميتاليك. الوغ غنبداو بالبروميير ليزون سي لي ليزون دو فان دير فولز. الوغ في هاد لي زانتيراكسيون دو فان دير فولز غادي نتكلموا فقط على المفهوم ديال ديبول او لا ثنائي القطب. ثنائي القطب يعني عندي واحد القطب بوزيتيف وواحد القطب نيجاتيف. وقت ما شميت شي ريحه ديال ثنائي القطب غادي نتحدث فيها على لي زانتيراكسيون دو فان دير فولز. هاد لي زانتيراكسيون دو فان دير فولز اوسي كينقسموا ل 3 ديال لي تيب. عندي بروميير تيب سي لي زانتيراكسيون دو كيسوم. شنو كنقصدوا بهم؟ هاد لي زانتيراكسيون دو كيسوم امتى كيكونوا عندي؟ الوغ كيف كنعرفوا جميع انه عندي دي موليكول بولير وعندي دي موليكول ابولير. اش كنقصدوا بواحد لا موليكول اللي هي بولير؟ لا موليكول بولير هي انك حسبتي لو مومون دي بولير ديال هاد لا موليكول هادي لقيتيه ديفيرون دو زيرو. هنا فاش كيكون في هذه الحاله هنا كنقول بانك عندك واحد لا موليكول بولير. في المقابل عندك اون موليكول ابولير. لا موليكول ابولير يعني انك حسبتي لو مومون دي بولير توتال ديال لا موليكول ولقيتيه كيساوي زيرو. في هذه الحاله كتقول عندك اون موليكول ابولير يعني لو مومون دي بولير ديالها الي نول. الوغ في لي زانتيراكسيون دو كيسوم كنتحدثوا على لي زانتيراكسيون دو كيسوم فاش كيكون عندي اون موليكول بولير مع واحد لا موليكول اخرى حتى هي بولير يعني بجوجهم عندهم لو مومون دي بولير كيخالف زيرو. مثلا غادي نرسم مثلا جوج ديال لي موليكول بولير. دونك نفترض بان الالكترونيكاتيفيتي ديال اتوم ا كبر من الالكترونيكاتيفيتي ديال اتوم بي، بالتالي غادي تكون عندي ان شارج بارسيال نيجاتيف هنا وان شارج بارسيال بوزيتيف هنا. هذه كتسمى بان موليكول بولير وعندها لو مومون دي بولير اللي كيمشي بيان سور من هنا لهنا.
الوغ ها هو لو مود ديبولير ديال لا موليكول ا بي. داكوغ ديجا شفنا هادشي. الوغ فلو مود ديبولير يعني انه السحابه الالكترونيه غادي تكون ديفورميه بهذا الشكل هذا، يعني انه لاتوم ا غادي تكون عندها واحد لا دونسيتي الكترونيك كثيره بزاف مقارنه مع لاتوم بي. الوغ هنا الا خدينا اون موليكول، ولكن حنا راه ما كنخدموش بواحد لا موليكول، حنا كنخدموا بزاف ديال لي موليكول. الوغ عندي الموليكول ا بي وعندي بزاف ديال لي موليكول ا بي بحال هانيت. الوغ كلهم كيطرى لهم نفس الشيء. هنا عندي لا شارج بارسيال نيجاتيف وهنا عندي لا شارج بارسيال بوزيتيف، حتى هنا عندي واحد لا شارج بارسيال نيجاتيف وعندي لا شارج بارسيال بوزيتيف. الوغ عندي هنا اون شارج بارسيال نيجاتيف مع واحد اون شارج بارسيال بوزيتيف كطرا بيناتهم واحد الانتيراكسيون. بيان سور هاد لي زانتيراكسيون هادو هو اللي كيتسموا لي زانتيراكسيون دو كيسوم. لي زانتيراكسيون دو كيسوم كيكونوا بين جوج ديال لي ديبول اولا بين جوج ديال لي موليكول بولير عندهم لو مود ديبولير نون نول. الوغ لي زانتيراكسيون اللي كتكون بين لا شارج بارسيال بوزيتيف ولا شارج بارسيال نيجاتيف كيطرا بيناتهم واحد التجاذب، واحد لاتراكسيون، بالتالي فكلشي هذا كيتجاذب كيطرى نفس العمليه، ونفس العمليه غادي يطرى بالنسبه للمجموعه ديال لي موليكول في الكومبوزي ديالك. الوغ هادو هما اللي كيتسموا بلي زانتيراكسيون دو كيسوم. مثلا ناخذ على سبيل المثال لا موليكول HCl. Alors, كنعرف بأنه le chlore est plus électronégatif, donc il va porter une charge négative, وهذا l'hydrogène il va porter une charge partielle positive، وبالتالي la forme يكون تقريبا بحال هكذا. بيان سور هذا فقط تمثيل. نجي ناخذ مثلا اون موليكول HCl، لان مثلا عندنا لا سوليسيون في مثلا HCl مثلا. الوغ لا شارج بارسيال بوزيتيف ولا شارج بارسيال نيجاتيف، لا شارج بارسيال بوزيتيف ولا شارج بارسيال نيجاتيف، وبالتالي غادي تكون عندنا دي زانتيراكسيون اللي هي دي زانتيراكسيون دو كيسون. الوغ وقت ما كان عندي اون موليكول بولير مع اون موليكول بولير في وجه يعني فاس ا فاس، الحاجه المهمه في هاد لي زانتيراكسيون دو كيسوم هي ان هاد لي زانتيراكسيون دو كيسوم كيتزادوا ليا كل ما كان لو مومون ديبولير ديال هاد لي موليكول كيتزاد، يعني كل ما كان لو مومون ديبولير ديال هاد لي دو موليكول كبير الا هو تزادت لي زانتيراكسيون دو كيسوم، وكل ما كانت لا تمبيراتور بلو با، يعني كل ما كان لو مومون ديبولير ديال هاد لي دو موليكول كبير، وكل ما كانت لا تمبيراتور كتنزل، يعني لا تمبيراتور صغيره، يعني تمبيراتور فاش كاين هاد دي دو كومبوزي صغيره الا هاد لي زانتيراكسيون دو كيسوم كيكونوا كبار. ناخذ على سبيل المثال مثلا لا موليكول H2O. الوغ لا موليكول د H2O كنعرف بان الموليكول د H2O سي اون موليكول اللي هي بولير، يعني لو مود ديبولير ديالها نون نول. فبالتالي الا لاحظنا هنا خدينا مثلا 3 ديال لي موليكول د H2O. الوغ فعندي هنا لو مود ديبولير ديال لا موليكول ديال كل موليكول H2O، يعني خديت مثلا واحد لا سوليسيون ديال الماء فيه تو لي موليكول د H2O بيان سور بولير. الوغ لو مود ديبولير ديالهم لا سون ديال لو مود ديبولير يكون بهذا الشكل هذا. الوغ فهاد لي زانت هنا كنلاحظ بانه الاكسجين اي بلي الكترونيغاتيف من الهيدروجين، دونك هذا البورتي واحد لا شارج بارسيال بوزيتيف وهذا حتى واحد لا شارج بارسيال بوزيتيف. الاكسجين غادي ياخذ واحد لا شارج بارسيال نيجاتيف 2 باش 2 يعني هنا موان 2 بلس 2 صافي 0، يعني لا نوتراليتي. نفس الحاجه بالنسبه لنا لا شارج بارسيال بوزيتيف لا شارج بارسيال بوزيتيف، دائما لا شارج بارسيال بوزيتيف هنا موان 2 دلتا وحتى هنا موان 2 دلتا. الوغ فعندي واحد لا شارج بارسيال نيجاتيف مع واحد لا شارج بارسيال بوزيتيف غادي تضرب بيناتهم واحد الانتراكسيون اللي كتسمى بالانتراكسيون دو كيسوم. هادو هما لي زانتيراكسيون دو كيسوم. نفس الحاجه بالنسبه لهنا هاد لي زانتيراكسيون دو كيسوم، نفس الحاجه بالنسبه لوحده هنا، نفس الحاجه بالنسبه لوحده هنا، يعني بزاف ديال يعني هاد لي زانتيراكسيون دو كيسوم كيكونوا كيطراو من كل ديال كلشي يعني تو لي موليكول اللي كيكونوا في لا سوليسيون ديالي. الوغ هاد لي زانتيراكسيون دو كيسوم كيكبروا كل ما كان لو مومون ديبولير كبير. غادي باش يبان لينا الفرق غادي ناخذوا اون اوتر موليكول H2S بدلنا الاكسجين باغ لاتوم ديال لو سوفر. الوغ لاتوم ديال لو سوفر الا لاحظنا الالكترونيغاتيفيتي بين لاتوم ديال السوفر وبين لاتوم ديال الهيدروجين غنلقاو الفرق بيناتهم صغير بزاف، يعني تقريبا فهما متقادين تقريبا. الوغ فهنا هاد لو سوفر ما غاديش يجر بكفايه، ما غاديش يجر بواحد الشكل كافي هذوك لي دوبلي ديال لا ليزون، هو غياخذ ديك لا شارج بارسيال نيجاتيف هنا، ولكن فهي بواحد الشكل اللي هو ضعيف. هنا لا شارج بارسيال بوزيتيف لا شارج بارسيال بوزيتيف نفس الحاجه بالنسبه لهنا، ولكن حيت الالكترونيغاتيفيتي بين لو سوفر والهيدروجين الديفيرونس بيناتهم صغير بزاف، يعني انا لو سوفر ما كافيش، ما عندوش على القدره كافيه وكبيره انه يجبد لي اتيري عنده لي دوبلي ديال الاكسجين ديال الهيدروجين بشكل كافي كما تيراهم الاكسجين، غادي ياتيريهم بواحد الشكل اللي هو ضعيف. فبالتالي هاد لا شارج بارسيال نيجاتيف غادي تكون عنده ضعيفه، وحتى لا شارج بارسيال تكون عنده غادي تكون ضعيفه، لان هاد لي دوبلي ما مجرورينش بزاف من طرف لو سوفر كما شفنا بالنسبه للاكسجين. وبالتالي فاذا كان لا ديفيرونس الكترونيغاتيفيتي ضعيف، فهذا كيعني بان حتى لو مومون ديبولير غادي يكون ضعيف، وتقريبا كنعتبروه نول، يعني كنقول بان هاد لا موليكول اي ليجيرمون بولير، يعني لو مومون ديبولير ديالها ضعيف بزاف ونقدروا نعتبروه نول. مي حنا هنا باش نوضحوا غادي نعتبروه ماشي نول وغادي نشوفوا. الوغ فهنا لو مومون ديبولير ديال لا موليكول H2S فهو ضعيف مقارنه مع لو مومون ديبولير ديال H2O، وبالتالي الانتراكسيون غادي تكون بين هاد لي دو زاتوم
بويسك فهما مشارجيينش كفاية، مشارجيينش بشكل كافي أن باش طرا بيناتهم ديك الانتراكسيون دو كيسون، فبالتالي لي زانتيراكسيون دو كيسون اللي غادي يطراو بيناتهم غيكونوا فابل، لان قلنا لي زانتيراكسيون ديالهم كيتزادوا كلما كان لو مون ديبولير كبير. هنا لو مون ديبولير صغير وحنا هو راه لي نيل مي انا نعتبره ضعيف، فبالتالي حتى لي زانتيراكسيون دو كيسون ما يكونوا ضعاف مقارنه مع بالنسبه للمولكيول ديال H2O غادي يكونوا كبار، لان لو مون ديبولير فهو كبير. فبالتالي هذا الشيء كيفسر بانه علاش في لا مولكيول H2O او علاش في لو لا تمبيراتور ديبوليسيون ديالو، الا خدينا التمبيراتور ديبوليسيون ديال لو غادي نلقاو بان هي 100 دوغري سلسيوس. في الحاله هنا فاش جينا لا مولكيول ديال H2S غنلقاو بان التمبيراتور هي ناقص 60 دوغري سيلسيوس. علاش؟ لانه قلنا كلما كبرت هاد لي زانتيراكسيون دو كيسوم الا وان هاد الروابط اللي كتكون هنا فهي كت يعني كلما كبرت هاد لي زانتيراكسيون اللي دو كيسوم الا وان هاد لي مولكيول كيبقاو مشدودين يعني بواحد الشكل كبير، وبالتالي باش يمكن لينا نفككوا هاد لا ليزون ولا نفككوا هاد لا مولكيول جميع لي مولكيول، فخصنا واحد لا تمبيراتور اللي كبيره بزاف، او بالاحرى خصنا واحد الانرجي كبيره اللي هي 100 دوغري سيلسيوس، يعني خصنا نطلعوا حتى ل 100 دوغري سيلسيوس. مي رجعنا لمولكيول H2S بويسك هاد لي زانتيراكسيون فهي ضعيفه، فبالتالي فقط خصنا ناقص 60 دوغري سيلسيوس، يعني درجه حراره صغيره بزاف تحت الصفر، كافيه انها باش يمكن لينا اننا نهرسوا هاد لي ليزون ونرجعوهم ليطا غازو. يعني هاد لي مولكيول دوزيام انتراكسيون غادي نشوفوا لي زانتيراكسيون دبي اللي ديجا شفنا. دبي هاد الوحده ديال لونيتي ديال لو مون ديبولير، الو حتى هنا تسمات بالاسم ديال العالم الفيزيائي دبي كتكريم له. الو لي زانتيراكسيون دو دبي امتى كتكون هنا انا نروح دائما هاد لي زانتيراكسيون دو فانديرفوس كنهضروا فقط على لو مون ديبولير، يعني على الديبول. هنا كتكون لي زانتيراكسيون دو دبي اونتر ان ديبول، يعني اونتر ان موليكول بولير، ولكن هذا خطره مع موليكول ابولير. داكوغ، يعني عندي واحد موليكول ا بي بولير، وعندي واحد موليكول سي دي فهي ابولير، يعني لو مون ديبولير ديالها الي نول، لو مون ديبولير نول، في حين انا هادي لو مون ديبولير ديالها الي ديفيرون دو زيرو. داكوغ، يعني هاد لا شارج بارسيال نيجاتيف هنا، ولا ناخدو هنا بوزيتيف وهنا الي نيجاتيف، الا اعتبرنا بان الالكترون نيجاتيف ديال بي كبر من الالكترون نيجاتيفيتي ديال ا، في حين انه سي و دي بيناتهم واحد ليزون بيغمون كوفالون، او الالكترون نيجاتيف هي متقاربه بيناتهم ولا متقاده، فبالتالي عندي اون مومون ديبولير الي فهو متقاد. داكوغ، الوغ فإلا كان لو مون ديبولير فهو متقاد، يعني ان لا دونسيتي الكترونيك اوتور هاد لاتوم اوتور غادي تكون متقاده، لان حتى واحد ما اخذ ديك لا دوبلي. فبالتالي فاش كيكون هاد لي دوز اتوم، دونك هنا غادي ديفورما هاد لا مولكيول، ديفورما هاد لا نوج الكترونيك بحال الشكل هذا. الوغ فاش كنقربوا هاد لي دو موليكول بواحد الشكل كافي، اش كنلاحظوا بان هادي ما كانش عندها ان مومون ديبولير ديجا، لان قلنا فهي بيغمون كوفالون. داكوغ، يعني تبع معايا مزيان. ولكن فاش كنقرب واحد الشكل كافي كنلاحظ بانه اش كيطرى لهنا بالنسبه لهادي، شنو كيطرى لها؟ فهاد لي شارج نيجاتيف اللي كيكونوا في هنا، هاد لي شارج نيجاتيف هما لي زيليكترون بيان سور، كيخلوا انه هاد لي شارج نيجاتيف اللي كيكونوا هنا يديبلاساو هنا، لان كنعرفوا كاين واحد لا ريبولسيون بين لا شارج نيجاتيف ولا شارج نيجاتيف. فبالتالي هاد لي شارج نيجاتيف اللي غيكونوا هنا فاش هادو يقربوا حدا بعضياتهم، هاد لي شارج نيجاتيف يديبلاساو لواحد الجهه. داكوغ، كيفاش غادي تولي عندي لا موليكول؟ غادي تولي عندي بحال هكذا، يعني سي مع دي شنو غادي تولي عندي؟ غادي تولي عندي تقريبا بحال هكذا ولو بشكل طفيف. داكوغ، ولا موليكول ا بي، فهنا لا شارج بارسيال نيجاتيف وهنا لا شارج بارسيال بوزيتيف. الوغ لا ريبولسيون او التنافر اللي كيكون بين هاد الالكترون اللي كانوا هنا ديجا، شنو يخليهم ينقزوا لهنا، يعني يخليهم يتباعدوا. فبالتالي هاد البلاصه هادي خوات من لي زيليكترون، فبالتالي كتفتقر لي زيليكترون، اذا لا شارج بارسيال بوزيتيف. وهنا هاد البلاصه اللي اكتسبت الالكترون بيان سور ماشي اكتسبتهم بالمعنى الحرفي، وانما ديفورمو، يعني ديفورمو جهتها غادي تكون واحد لا شارج بارسيال نيجاتيف. الوغ هاد لا موليكول هادي ولات دابا ان مومون ولا عندها واحد لو مومون ديبولير نون نول، ولكن كيتسمى مومون ديبولير اندوي. لو مومون ديبولير اندوي كيتسمى يعني ان واحد لو مومون ديبولير اندوي يعني مخلق، اولا تم التخليق ديالو ولا تم احداث ديالو فقط مي قربنا لي دو موليكول. هاد لي زانتيراكسيون هما اللي كيخلو ان هادي تكتسب واحد لو مومون ديبولير ما حدا كاين حداها، ما بعدنا عليها فغادي ترجع الحاله الاصليه ديالها. الوغ هادي كتكتسب واحد لو مومون ديبولير اندوي وكتسمى ان ديبول اندوي. هذا كيتسمى ان ديبول بولير لانه ديجا كان بولير، وهذا كيتسمى ان ديبول اندوي. في الحاله ديال الكيسوم عندي ان ديبول، في الحاله مثلا ديال الكيسوم عندي ان ديبول بولير مع ان ديبول بولير، يعني زانتيراكسيون دو كيسوم سون دي زانتيراكسيون انتر ان ديبول بولير ان ديبول بولير. في الحاله ديال دبي نو، في الحاله ديال دبي عندي دي زانتيراكسيون entre un dipôle polaire et un dipôle induit. D'accord? فبالتالي وقت ما تسمع interaction entre un dipôle polaire et un dipôle induit، يعني un dipôle induit يعني تم احداثه ولا تم التخليق ديالو، يعني ديجا ما كانش ولكن تم الاحداث ديالو.
فاش قربناهم حدا بعضياتهم. هادوك هما لي زانتيراكسيون دو باي. غنعطيو مثال، ناخدو مثلا لا موليكول HF، ناخدو مثلا لا موليكول HF. هاد لا موليكول اللي بوليغ، علاش؟ لان لو فليور لي بلي الكترونيغاتيف ماشي غير بلي الكترونيغاتيف، راه فايت عليه، راه هارب عليه في الالكترونيغاتيفيتي، فبالتالي غيبورتي واحد لا شارج بارسيال نيجاتيف وهنا واحد لا شارج بارسيال بوزيتيف، ونحطو بالقرب منه واحد لا موليكول E2 اللي هي ان موليكول بيغمون كوفالون، يعني المومون ديبولار ديال اي نول. الوغ فواحد اللحظه، يعني لحظه تي ايكال زيرو، يعني هاد لي موليكول كانوا متباعدين على بعضياتهم، فبالتالي هادي ما عندهاش ان مومون ديبولار، فبالتالي ما غاديش يكون بيناتهم واحد انتراكسيون. مي فواحد اللحظه الا جينا قربناهم مثلا، فإلا جينا قربنا شنو غادي يطرا؟ هاد السحابه الالكترونيه اللي كانت ديجا هنا، اللي كانت ديجا فاهم مقسم بواحد الشكل اللي هو سيميتريك، شنو غادي يطرا فيها؟ غادي ديبلاسي، يعني هاد لي زيليكترون كيكونوا غادي ديبلاسيو بفعل لا ريبولسيون، يعني التنافر اللي يكون بين الالكترون اللي كاين هنا وهاد الالكترون اللي كاين هنا، فبالتالي غيكون واحد البلاصه كتفتقر لي زيليكترون، وإلا دي تبورت لا شارج بارسيال، لا شارج بارسيال بوزيتيف، وهاد البلاصه اللي ديبلاساو فيها الالكترون بارسيالمون، فهي كتولي كتاخذ واحد لا شارج بارسيال نيجاتيف. الوغ هنا كنتكلموا على لي زانتيراكسيون دو باي، هادو هما لي زانتيراكسيون دو باي، ان ديبول بولير وان ديبول اندوي. هنا الحاجه اللي بغيت نشير ليها، كما شفنا بالنسبه لي زانتيراكسيون دو كيسوم، امتى كيتزادوا هاد لي زانتيراكسيون دو باي. هاد لي زانتيراكسيون دو باي الى لاحظتوا امتى كيتزادوا عندي؟ كيتزادوا عندي الا كان عندي لو مومون ديبولار ديال ديك لو موليكول اللي هي بولير، الا كان لو مومون ديبولار ديالها كبير، الوغ فلي زانتيراكسيون دو باي كيتزادوا كلما كان لو مومون ديبولار ديال ديك لا موليكول هادي، لا موليكول اللي كتكون بولير، كلما كان لو مومون ديبولار ديالها كبير، اي كلما كان لا الفوليوم ديال هاد لا موليكول هادي، يعني ديك لا موليكول اللي ما عندهاش لو مومون ديبولار، كلما كان الحجم ديالها كبير في ليسباس، كلما كانت عامره تبارك الله. الا وان هاد لا موليكول كيسعى على انها تقرب ليها، ما كتحتاجش واحد المسافه كبيره باش تقرب ليها، فقط اون سامبل، يعني واحد لا ديستونس صغيره بيناتهم كافيه انها تخلق ديك لي زانتيراكسيون دو باي. يعني كلما كانت هاد موليكول بلي غروس، كلما كانت لا موليكول كبيره بزاف، الا وان هاد لي زانتيراكسيون اللي كيكونوا هنا كيسهلوا انهم يطراو، فبالتالي كيكون لي زانتيراكسيون كبيره. يعني هنا ولكن شكون هو، شنو هو لو بارامتر، ولا شنو هو ديفينيسيون، ولا شنو هو لا نوتاسيون اللي كتوصف لي الحجم ديال لا موليكول؟ هنا غادي لا موليكول هنا غادي نتحدثوا على بولاريزابيليتي، ما تخلطوهاش بين ليا وبين لا بولاريتي. لا بولاريزابيليتي هي اللي كتوصف ليا، هي اللي انها باغ ديفينيسيون هي القدره ديال ان واحد الاتوم ولا واحد الموليكول انها ديفورمي السحابه الالكترونيه حولها. يعني الا كانت عندها سحابه الكترونيه كبيره بزاف، فكتكون عندها القدره انها ديفورميها، عكس الا خديت واحد الموليكول عندها السحابه الالكترونيه صغيره، فبالتالي القدره انها ديفورميها فهي صغيره بزاف. مثلا شنو هي لا بولاريزابيليتي باش نفهموها دغيا ديريكتومون؟ مثلا الا خدينا لا موليكول اف دابا غيتبع معايا نشرح لك لا بولاريتي. الا خدينا لا موليكول اف وخدينا لا موليكول اي، الا مشيتي لو طابلو بيريوديك غتلقى بانه لا موليكول ديال الفليور كاينه في الفوق ولا موليكول ديال اي كاينه في التحت. الفليور بلي الكترونيغاتيف، دونك فهو اكثر تحفظا للالكترونات ديالو، فبالتالي غيجر هذيك لو نوايو ديالو غادي تجر بشكل كبير دوك لي زيليكترون اللي كيكونوا. فبالتالي الا خدينا لا موليكول اف نقدروا نقولوا ان السحابه الالكترونيه فهي دايره بحال هذا الشكل، داكوغ، صغيره بزاف، يعني فهي مغموقه على راسها. مي الا خدينا لا موليكول اي، وهذا الشيء راه درتو في البروميير ديال الفيديو، لاحظتوا لا موليكول اي فهي كبيره بزاف، فالسحابه اول حاجه فعندها دي لي زيليكترون اللي كبار بزاف، يعني مقارنه لو زاد ديالها فهو كبير، فبالتالي كل ما كتنفخ في لا موليكول بالالكترون الا كتزاد الحجم ديالها في ليسباس، فبالتالي غادي يكون عندها الحجم كبير، باش نبين ان بلا الحجم ديالها كبير، فبالتالي هي غادي تقدر ديفورمي، يعني غتقدر ديفورمي هاد لا دونسيتي الكترون كيما بغات. يعني لا بولاريزابيليتي ديال لا موليكول اي 2 فهي كبر من لا بولاريزابيليتي ديال لا موليكول اف 2. هنا ما كندويش على بولاريتي، ما تخلطاش مع لا بولاريتي، لا بولاريتي حاجه اخرى. هنا لا بولاريزابيليتي القدره ديال واحد لاتوم ولا واحد لا موليكول انها ديفورمي، كل ما كان لو نومبر اتوميك ديال ديك لا موليكول اولا ديال لاتوم كبير، الا وان كيتزادوا فيها عدد ديال الالكترون، فبالتالي كيتزاد الحجم ديال في ليسباس، وبالتالي كتولي بلي بولاريزابل. وهاد لي زانتيراكسيون دو باي كيعتمدوا على الخاصيه هي لا بولاريزابيليتي، غنرمز لها بنا بي، لا بولاريزابيليتي ولا بي. لا بولاريزابيليتي كلما كان لو مون ديبولار ديال هذا الموليكول كبير، وكلما كانت لا بولاريزابيليتي ديال هذا الموليكول اللي كاينه حداها كبيره، الا وهاد لي زانتيراكسيون دو باي كيطرى لهم حتى هما كيكبروا. داكوغ، عقل على لو مومون ديبولار ديال هذا الموليكول ولا بولاريزابيليتي ديال هذا الموليكول. لا سي لوجيك، الا كانت هذه كبيره ماشي بحال كانت هذه صغيره. الا كانت هذه صغيره مثلا، هذه خصها تقرب لها بواحد الشكل كبير عاد باش يطروا لي زانتيراكسيون. مي الا كانت هذه كبيره بزاف فما تحتاجش هذه تقرب لها بشكل كبير، فبالتالي غيكون دوك لي زانتيراكسيون بكل سهوله. وهنا كنتحدثوا لي زانتيراكسيون دو باي.